ولا شيء. ما شاء الله. ما في أبوك. زينة؟ بالنصين؟ شوية فيها ليونة. شوية خلينا شوي. أزيده؟ أنا قصة؟ أي أو ثاني عندك كوب؟ مو والله ما تو يبغى أخذ شو داخل الكيسة كذا. أنا ما خليتها. هذا خان. زين؟ غاوي نعم. كيف تباها؟ ايه خلاص. ليه خان؟ يلا. وين؟ لا ما تحتاج. وش تبغى هذا القطع؟ إن شاء الله.
صالح. ها؟ قلت لك زي الموضوع. زين. كنت قصيت، الله المستعان. شو دخل هني؟ مشوار؟ اسمه خفاية. هذا ما يصلح عشان لا ما تم. يجي بعدين ما يشتغل ده تشكيل، هو يجي يعملها. خليك ليه؟